صوت يقدر يدمر اي حاجة في الكون. مش هقولك صخور ولا حديد، لا ده يقدر يدمر الكوكب كله. العلماء اكتشفوا نجوم سموها النجوم النابضة. مش لو انت بصيت في السماء كده ساعات بتشوف نجوم بتنور وتطفي؟ اهي النجوم دي بتصدر ترددات صوت عالية جدا لدرجة ان لو في كوكب قريب منها هيتدمر تماما من ترددات الصوت دي. النجوم اللي موجودة في مجرة ميسير. السماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب. ما تنساش ان انت تتفرج على الفيديو اللي حطيتهولك في اول كومنت.